السلام عليكم ورحمة الله. معكم ياسر في يوميات سيليغون. الآن كنتواجدوا بسونتر تمارا ولاد مطاع باش اليوم غنتكلموا على موضوع الحلقه اللي هو البنوات. معنا السي الياس مسير ديال السونتر سيليغون تمارا ولاد مطاع. سي الياس مرحبا بنا عندك. بارك الله فيك. مرحبا بك. اشنا هي اول حاجه ولا اول نصيحه يقدر تنصح بها الناس في هذا الكونفينمون الا بغاو يخرجوا السيارات ديالهم بالنسبه للعجلات ديالهم؟ السلام عليكم. مرحبا بكم عندنا في السونتر ديال الله يبارك فيك سي الياس تمارا ولاد مطاع. اول حاجه تنصحوا بها الزبائن ديالنا هي يكونتروليو لا بريسيون ديال البنو، يمشيو يدوروا على لي بنو ديالهم بربعه يشوفوا واش لا بريسيون ديال البنو مزيانه ولا لا، واش البنو مفشوش ما مفشوش، منفوخ ما منفوخش. دابا هادو بالنسبه للناس اللي باقي العجلات ديالهم مزيان، دونك يفو كونترولي لا بريسيون. لا بريسيون مهمه هاد النقطه، البروبليم ديال الغونفلاج وسو دي غونفلاج. الوغ بالنسبه للناس اللي بغات تبدل البنو، شنو هي اول نصيحه اللي يقدر خاصهم يردوا لها البال؟ اول حاجه تنصح بها الناس اللي باغي تشري عجلات جديده هي اول حاجه اللي تراقب لا دات ديال لو بنو، التاريخ ديال لو بنو، لان بزاف ديال الناس يغفلوا على ان تسحب لهم البنو ما فيش تاريخ. اي بنو عنده تاريخ مده الصلاحيه ديالو. شحال تقريبا؟ ما تتفوتش 5 سنين من لا دات دو برودكسيون، من لا دات الانتاج ديالو لا دات اللي نتايا فيها ما خصهاش تفوت 5 سنين. ولكن انا بالنسبه لي مستهلك ما كنفهمش باش غادي البنو كيبان لي كحل، ما باش غنعرف واش كاين شي تاريخ كاين شي حاجه. سؤال مهم هذا الاخ ياسر، لان بزاف ديال الناس يغفلوا على واحد القضيه مهمه في لو بنو. شنو هي لا دات دو برودكسيون؟ لا دات دو برودكسيون كتكون هنايا مبينه. لا دات دو برودكسيون كاينه في لو بنو. اهم هذه النقطه هذه مهمه. تقدر توريها للناس الياس؟ وي كاين لو بنو راه كله ديزانديس، كله عامر ديزانديس بحال شي كتاب. لا دات دو برودكسيون هي تتكون دي او تي، تتكون حدا دي او تي، تتكون في المنطقه الخارجيه ديال لو بنو وتتكون باينه. هي هذه هي السيمانه دابا كتب لي 27 19 شنو هي؟ وي 27 هذه السيمانه 27 19 2019. هذه لا سومين الاولى لا سومين والثانيه هي البنو الى ايتي برودوي في لا سومين 27 2019 يقدر يخدم به حتى 2024 اكزاكتومون بدون مشكل، ما كاين حتى شي مشكل. سي اكسيلون. وباش دابا انا مثلا باش نقدر نعرف ان هذا البنو ديالي خصني نبدلو، واش كاين دي تيموان كاينه شي حاجه؟ هذه بالنسبه باش تعرف الحاله ديال البنو ديالك مزيانه ولا لا. اي بنو عنده واحد لو تيموان ديزور. فين كيكون لو تيموان ديزور تيكون في لو ميليو لو ميليو دو بنو، في لا بوند دو رولمون، في هاد لا بوند دو رولمون هادي تيكون باين، تيكون قديم لو بنو ديجا تيوزا، تكون هاد لو تيموان هذا تيكون طلع الفوق، تيكون لان لو بنو تكون ديجا تيوزا وتيولي يبان بزاف، تيوصل تيولي بلا كيولي بروبليم في لا ديستونس دو فريناج تيولي ان بروبليم بزاف. بنو تيهواج، تيولي مشكل في لو سيستيم دو فريناج، تيولي البنو تيزلق، لو بنو تيبقى تيريبوندي على لي بوزوان ديالك انت، هذاك لو كونفور ما تبقاش تحس بالفيبراسيون، تتولي تحس يعني السلامه ديالنا. اول حاجه السلامه ديالك ما تتولي في خطر، ولو كونفور ديالك ما تيبقاش. انت شاري واحد الطوموبيله مثلا تدير واحد 70 80 مليون وعلى ان بنو اللي ما تيسوى حتى شي حاجه تتولي ما تيبقاش يريبوندي على لي بوزوان ديالك، فهمتي؟ انت تقلب على لو كونفور على لا فيتاس، ما تيقدرش السيريس انك تمشي بالفيتاس داكور. سؤال اخر اللي هو مهم، الله يخليك يا سي الياس، انت كسبيسياليست في لو مود ديال البنوماتيك، يقدر تشرح للمتابعين ديالنا الكرام هاد الارقام اللي كيكونوا في لو بنو؟ شنو كيعنيو؟ هو اي سياره المنتج مخرج لها واحد الارقام محدده. داكور. يعني ماشي كاع الطوموبيلات عندهم نفس البنوات، ماشي اي طوموبيله عندها نفس البنوات، وكاين وماشي اي طوموبيله فيها 16 تركب لها اي بنو 16. داكور. كاين اللي كيبغي يبدل يعرض لا بوند، هذيك النقطه غادي نهضروا عليها من بعد السياسير. غير اللي هو مهم هو ان العجلات مقسمين على بزاف ديال على حساب النوع ديال السيارات. كاينين سيارات خفاف
هي توريزم، كاينين سيارات 4x4، كاينه سياره اللي تهز الكاميونيت اللي تتهز لا شارج. داكور. وكاين البوالور كيف تنقولوا له البوالور. دونك هاد بالنسبه حنا نهضروا على سياره توريزم خفيفه فيها 16، راه ماشي اي بنو 16 غادي نركبوه ليها، ماشي اي بنو نجيبوه 16 نقولوا هذا ركب لي يركب ليا هو غير كيف هذيك الجانطه، ولكن ما غاديش يخدم لهذيك السياره ديالك. انك الا كنت عندك الكونستركتور المنتج عاطيك 205 مثلا 205 55 16 خاصك تحترم 205 55 16. علاش؟ لانك الا بدلتي عرضتي او زدتي في العلو فانت تتولي عندك الكونسوماسيون، تتخنق الطوموبيله ديالك، ما تتوليش تجاوب معك السياره ديالك بالشكل اللي كنتي بغيتيها. ولكن شنو كتعني هاد 205 55 وهذه ار 16 في؟ اوكي بالنسبه ل 205 فوالا بالنسبه لهاد الارقام هادو اللي تيبانوا في البنو، بمعنى 205 هي لا لارجور ديال البنو، هاد المنطقه هذه بمعنى 205 ملم. داكور. يعني هي الى حولنا سنتيمتر هي 20.5 سنتيمتر. داكور اكسيلون. وبالنسبه ل 55 هاد 55 هذه هي نقدروا نشوفوها في التيكيته ديال لو بنو جديده. 205 كيف قلنا هي لا لارجور ديال البنو، الى 205 ملم الى حولناها سنتيمتر هي 20.5 سنتيمتر. وهاد 55 تتعني هي هاد المنطقه تنسميوها لو فلون ديال لو بنو او لي زيبول ديال البنو. المنطقه مهمه في البنو هي اللي كتهز البنو. 55 اون بورسونتاج بارابور 205، 55% بارابور هاد 205. داكور اكسيلون. هاد الار يعني تيقصد لا تكنولوجي غاديال. داكور تكنولوجي 16 هي لا ديامتر دو بنو، هي لا جونت. كاينه لا جونت ديال 13 ديال 14 ديال 15 ديال 16 حتى ل 24. كنشكرك الياس على التوضيحات اللي هي في الصراحه مهمه بزاف. غنعاود نرجع لذاك السؤال اللي تكلمنا عليه. كاين بزاف الناس بالنسبه للجماليه ديال السياره كيبغيو يبدلوا لي جونت، باش اش خاصهم يديروا؟ كاينه واحد الفئه ديال الناس تيبغيو يبدلوا لا جونت وتيبغي ينتقل من 16 حتى ل 17 او من 17 حتى ل 18 الجانطه. كاين بعض الناس على الجماليه وكاين بعض الناس باش هذاك لو شونجمون يريبوندي على لي بوزوان دو كوندويت ديالهم. لا كوندويت داكور تري بيان. انا هاد الناس هادو كنصحهم ما يتسرعوش ويمشيو عند اختصاصي في العجلات اللي هو اللي يقدر ينصحهم وباش يحيدوا الشك، باش يكونوا يشوفوا الكايد كونستركتور اللي فيه اكزاكتومون باش حيت هذه المساله هذه تتشكل خطر كبير على الحياه ديالهم وعلى السياره ديالهم حتى الكونفور اي تو سا. اكيد. دونك كما سمعتوا من عند سي الياس اللي اختصاصي في العجلات، الله يخليكم ما يفو با فيغ نيمبورط كوا. قبل ما تبدلوا لا جونت، قبل ما تشريو لو بنو، قبل ما تبدلوا البنو، خاصكم تسمعوا هذه النصائح كامله ديال سي الياس. سي الياس دابا حنا بدلنا البنوات مزيان، كاين بعض الناس كيمشيو يشريو البنوات ويركبوهم وصافي. مساله مهمه سي ياسر اننا فاش نشريو البنو فاش نركبوه خاصنا نديروا له ليكيليبراج. اول حاجه تنديروا ليكيليبراج وندوزو نديروا له الباراليليزم. تري بيان. ونكونتروليو لو سيستيم دامورتيسور والفريناج ولو سيستيم دو فريناج، لان باش ما ياثرش لك على هذاك البنو الجديد باش ما يخسروش. سينو شنو هو لو ريسك؟ انا شريت بنوات ما درتش هادشي، كاين شي ريسك؟ اول حاجه ما غادي تسوق السياره ديالك لو بنو غادي يكون فيه تذبذبات صوتاج، تيبقى يصوتي، تيولي عندك الفيبراسيون في الفولون ديالك، تتولي عندك الصداع، ما تتحسش بلو كونفور، تتحس الطوموبيله كتزعزع كامله. دونك ليكيليبراج مهم في البنو. لو باراليزم حتى هو مهم كذلك باش الطوموبيله ما تبقاش تجرك لا اليمين لا اليسار. وكيتكل البنو الا ما كانش الباراليزم مزيان، هذوك لي بنو اللي ركبتي سواء الطوموبيله تتكون غاده بحال ما هكذا، لي بنو تيموتوا من هنايا تيتلحسوا من هنا وتيكون البنو هنا باقي جديد ومن هنا منحوس، او كان الطوموبيله غاده العكس مايله هكذا تيتكل البنو من هنا وهاد البلاصه تتبقى جديده وانت تضيع فيهم، انت مضطر انك تبدل لي بنو ديالك من جديد. اكسيلون. دونك هادو نصائح مهمه
دونك باش بور كون بيس ريكابيتولي، هضرنا على لا بوند، هضرنا على لي ديامتر، هضرنا على المسائل اللي الا بغينا نشريو لو بنو كومون اون فيريفي ان البنو راه صافي سالات الصلاحيه ديالو. هضرنا على لا دات ديال لو بنو. سي الياس اكد للناس اللي كيشريو بنوات جداد على المساله ديال ليكيليبراج والباراليليزم خاصو يكون مزيان. شكرا سي الياس على هاد التوضيحات. باقي لنا واحد 3 نقاط سمحنا واخا طولنا عليك. بغيتك تكلمنا على البروفيل وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش البنو دو سوكور. واخر نقطه بغينا نطرقوا ليها، ملي كتخرج ليا ملي كنطيح في شي حفره وكتخرج ليا اون بوس، اش تقدر تقول لنا في هاد النقاط الثلاث؟ بالنسبه للنقطه الاولى اللي هضرتي عليها سي ياسر هي نقطه مهمه على لو بروفيل، كيف تنقولوا الزواقه ديال لو بنو. الزواقه على حسب ليوتيليزاسيون وعلى حسب لي بوزوان ديال الكونديكتور. داكور. على حسب ليوتيليزاسيون، يعني على حسب السياره، واش السياره ديال المدينه او السياره ديال الباديه او السياره ديال الرمله باغي دير بها الرالي تمشي بها الصحراء. دونك هنا كاين الفرق بالنسبه للناس اللي كيديروا المدينه، الناس اللي كيديروا الصياده، الناس اللي عندهم الباديه، الرمله، لا كوندويت سبورتيف. على حسب ليوتيليزاسيون ديال هذاك الكونديكتور. كاين اللي عنده سياره تيخدم بها وسط المدينه راه خاصو لو بروفيل زواقه تكون سامبل. كاين اللي باغي يمشي بها، كاين اللي تيسكن في المدينه، كاين اللي تيخدم في المدينه وتيسكن في الباديه، خاصو لي بنو ميكس، زواقه ميكس. وي تري امبورطون. وكاين الناس اللي تيخدموا بها غير في تيسكنوا غير في لي فيلاج، تيسكنوا غير في الرمله، خاصهم بنو اللي يكون هو كومبوني 100%. داكور. دونك شاك بروفيل عنده الدور ديالو. هذا مزيان. الناس اللي ما عندهمش سي الياس، النقطه الثانيه اللي هضرت عليها سي ياسر بالنسبه للناس اللي ما عندهمش بنو سكور، المصنع فكر في هذا النوع ديال السيارات وخرج واحد لا تكنولوجي سميتها رونفلات. الرونفلات هو واحد لو بنو تيكون رونفورسي في لي زيبول ديالو وتيتحمل واحد السرعه محدده وتيتحمل واحد المسافه محدده. داكور. يقدر نمشي به، يعني تفشات ليا الرويضه يقدر نمشي بها. هاد لو بنو رونفلات واخا يتفش ليك يمكن لك تمشي به واحد 40 كيلومتر، ما بين 40 حتى 60 كيلومتر بواحد السرعه محدده اللي ما كتفوتش 80 كيلومتر شي سرعه كبيره ولا خطر عليك وخطر على داكور. السياره مزيانه. كاين بعض الناس اللي سولونا في مواقع التواصل الاجتماعي كيقول لك يلاه شرا البنو كان غادي طاح في حفره. وي. العشيه كيبان ليه خرجت ليه واحد البوس، شنو خاصو يدير؟ بالنسبه لهذيك شنو خصو يدير؟ خصو يبدل البنو ايميدياتمون لان هذاك واحد الانديس اللي هو خطير على العجله. شنو اللي وقع العجله ديالها؟ لان فاش وقع هذاك لو شوك، هذاك ستان شوك سواء مع التروطوار سواء مع دودان مع حفره، لو بنو تيتقطع من الداخل من هاد البلاصه هذه تيتقطع وتتوقع واحد فيلتراسيون دو لير، تيدوز الريح في لو بنو وتتخرج واحد لابوس اللي هي اون بوس اللي هي تتعلمك بانك هذاك لو بنو خصو يتبدل، تولي خطر على السلامه ديالنا. اكيد. داكور. دونك بالنسبه للناس اللي واخا شراو البنو جديد خرجت لهم لا بوس، الياس قال لنا كتكون واحد لانفيلتراسيون دو لير وكتولي اون بوس بحال بغينا نمثلوا مثلا ان قنبله موقوته مع ارتفاع درجه الحراره يقدر يجي ليكلاتمون دو بنو اللي كيشكل واحد الخطر كبير علينا وعلى العائله ديالنا. سي الياس كنشكرك بزاف، حنا طولنا عليك. سونتر بارمي لي ميور سونتر ديال سيليكون في المغرب. كنتمنى الناس اللي متابعينا تكون هذه الحلقه عجبتكم بزاف. الى عندكم شي اسئله حنا راه الاشاره ديالتكم. هذه الحلقه الثالثه، انتظرونا في الحلقه الرابعه ان شاء الله اللي غادي نتكلموا فيها على الزيوت، لي فيدونج، واش خاصني ندير الزيت ديال 1040، واش ندير الزيت ديال 530، واش ندير الزيت ديال 540. كاين مواضيع بزاف. سبقونا بالاسئله ديالكم لانكم كتعاونونا باش ما طرحتوا لنا اسئله باش ما حنا كنوجدوا مزيان. كنبغيكم بزاف، شكرا والله يعاونكم.